Easy Mega Studio. Make Eritrea great again. Like, subscribe and share. كاب صباح سوني زجمر وساني أخيباتات مفراس زللن زيلن عردتات كلتا عبيت زعباتات حيزي مسئ زلخو تحادة حوحات كاب زوصدهم عبيت سقومتات كاب صباح سوني زجمر كالوت وساني أخيبان بزملكة ناي جنرال كنفة دانيون جنرال زودن زملاختو ملختاتن بزملكة ممكن دسوينا أبكال أي زعبانا دما قداي كابه كاكيستوكراسياوي منغان أدماساوي ناي قدوبنا عبيت قد أبارياتو من زغونو جنرالاتن قلن بلو كوليو غازت انيا يسون جنرال باج أدبالي خقولتون كولو ناي كرن أفريكا زعابي هلقب قد أباري كبيريو قريتو أي فالكان يسوغو هلقب مالدعا أبزئت خيا ببقعات زقل قدن بعال ملوتو هبون كإلتن مالت فرساتين مالت كويو أنا جنا نظام منجا بخلي كجلسة يبلنا لو درون أباداري نايس سنة كاكيستو تمراماري أمباسادر فتحانوتي أسمع الناس كتبر خدمتي نزيتن كف مستتن كفونو تكون قادم كي تقرفو باج أدبلي قميدا مسجت أبهري أبادولا جمدا أرئن ترايتينات كاسبرا قدا باج آي قميدا جلزة فنو أمباسادر فتحانوتي أسمع النبات بري خدمتي نقرني أقاوم صحاي كتعرب ديا اختبرخ سماهاي أمباسادر يفتحنا هوتي أسمع عن ندات بريخ دمزي نقرني أقاوم صحاي كتعرب ديا اختبرخ سماهاي أنت عيني بركاي سقامي برخاني نعاخان تحيزي كسات نحيزي نشوعات عمت بشعبيا تماريخكا زحلفكا هيوت زحلفكا يقانزا بخمي تقولصو بتصاي أبادولا قمدا تباهيلو مستعاتة ملسو بحثيرو كابعفو سمع وسك بزمان الدرق ينبال بال طورا بال هونو ودير ترازم توال بسهل برهام تنكرات توال بمجرشان بشابيا وتادروج تماركو كباد ميبالو مستامتاتن مركونا ناسرنا هونو أسالفوال እነዚያን አመታት እነዚያን ዘመናት እንዴት ተሻገሯቸው በምን አቅም አለፏቸው አላቅ حج دما أبادولا قمدا عسب ناي وليو يبلنا له انتاي عينة قرم بيتقص بحراتينا فتيرنا ناي باجاسي اي حزولوني فتو دراسي تسفاي زقبرا بحادرخا زقص بحري ناتي تغاناقونو زانسكو قص بحريت وي حل ولي باج عمالتن باج استفترن كابقدا محدره كساب امباسادره جنرالي زحاقورة عدلن يا جنرالي زبدبدلن تبدله باج دبله انت دبله يسعسع قدفو ناي حمامي جنرالي امباسادري فتحنوتي غيرو مخادو ناي قودو بنا ملاقزي جلزة فنو امباسادري فتحنوتي اسمع عن بات بري خدمتي نقرني اقاوم صحاي كتعرب ديا اختبرخ سماهاي امباسادري فتحنوتي اسمع عن ندات بري خدمتي نقرني اقاوم صحاي كتعرب ديا اختبرخ سماهاي أنت عيني بركاي سقامي برخاني نعاخان تحيزي كسات نحيزي بلو نايك أدام سنبتكم يا أخلوكم نخيد نابكم نقرنا بعل أموي انتاي عميمن بعل كش دبريخ يتخص دولو يبرابر ببحادة ريكو زرابيلنا زاوينا بخوللا زعرارنا زقلعن زعباتات ترب كم عاتر انه أبزع حلفة 5 سماعهم وقلقل إليتات تقراي كونه إليتات إيرترا أمنغو استراتيجين سلتن زلو أمرات حاويسهم كوربو نعزبنا ولاتي جيوبوليتيكس جيو استراتيجين انتاي مخانو ترجمو زسحاتو وي زنقو غوينو يسمعني أبشحن شعتميتن 9 شوعتن أمسحت أسر بريزيدنت إيسياس بزعبا زندنا إيرتران تقراين كقلس كله بتقالمت نحناسي نخين فلالة بجغراف تتعبيقنا إنا كمل مليسو نيرو حاكو ديو نمتلا نبوليتيكان بروباغاندا نقول نقديفنا زمالو تدما جيوغرافن تدمرو بوليتيكا مغاني ويكا جيوبوليتيكس ويكا جيو استراتيجيكاوي يترجمو
بقدمون كلتياتهم انت زلبومو ابتي ربع حزباتهم بمتكل مسرعمو ناي زحلفس يحلف ناي حجي نكبر حجينا كفلت زلو قداي تقراي ني إيرترا استراتيجيك بافر زونيا زغوانا كاب إيتوبيا ني إيرترا كورزنك أدا عالي تقراي ني ورار كوريدور كحازة تنكسيلو نبتي بربعت مسمر مس إيرترا زدو ناي تقراي مسمرات كآتو أيكل نيوزي أب كدم ناي ورارات أبتيش حنشاتي صحشو منتون نزي ناي ورار كوريدور زغوانا ناي تقراي بوتات تتغيمو بيناي معزتات كمزو فرز ألاقي أتبيانا سلان فلطون نزياد ما تقراي كحازة لما تنكسيلو ني إيرترا كوفر كم زيكل بتاريخ ترغاقص حقي ازي جبهة يغون شعبيا كاب فلما برتاوي تقارلوم تقراي كم استراتيجيك ناي تسطان دهنة سليان كوريدور تراي زيكونا اتهزبون كم دجن ناي هزبي إيرترايو زرقنيرو تقارون إيرترا كم دجنهم معقوبيتهم أبحسمهم أبسقومهم أبسرحهم أبشغلتهم زوافورلان زنقدوان عدي إيرترايا نيرا باركاريم أتي جنرال زودي أبز سالستي وق زي ترفن روي حدقا وي إميننت قمزلون كتقلس تسميعا بوغن جنرال كنف دما مس إيرترا زلونا ركب استراتيجيكاوي كون زلو مبالو نزي أبلعلز تقصنا يكونت زقلسيو بريزيدنت إسياس ونبعلو مستي ناي كينيا ناي تا دايركتر أبزقبورو ركب تباهيلو زتقلسة أبي نتقراي كتك انت فتينو إيرترا نتقراي كم أكال هاقراو دحناتا ويناي سيكيوريتي بارت غيرا سلترئة إذا أتأميرا كم زي ترئينن نهاقراو حدقا أسلز وانا دما سقيلا يتعزبن كبل كله بجيو بوليتيكسن جيو استراتيجين ناي استراتيجيك موبيليتي أمراتيو زترقوم زلو مالتيو نزي أمرنا تسكيمنا بزحالفة صعوق أخيباتات ناي حوحاتن TDF زتوستو والسانيتات نزي أبلع علي استتقصي بقبو كم زقم قمويو زمالا خزلو اتي ماكل سحبت ناي زي كايدز انحي هوتوس أخيباتات جنرالات TDF أب أكسوم زمتصم زلو حادقاتات بقبو أنبيبهم نتيك المحجيزة أكل مدلوات كي قبرو أب حادقا يأتينا زول وبوليتيكاوي مريحنت وي بهوتوس قلق قبرو وي دما قلق نقورو كم إنا بزبل تيما ترير متنقاطع مسحابو مستفترين نهو حوحات النبر تغيرات برابيرا زبار رباريرا زرق صدق صراريقا نعبي زللين زيللين عردتات أم فراسن نسلا ديمقراس مسألة تبايلو أوشتنا جارديان أميبان النبال عنان سقيلنا عزة من هزبنا هزبي دحنة ديسيبلين تأتان وحسنة هلاوان كيرهاقز وحسنة زبال يبولون كابزول مدكالات أقد دستي سقومتات كوستو جميرو مالو كاب صباح سوني دما جنرال تادس وردن محاوراتون أب ماتشلا ويون أب كيرا كأتو مخانوي تزاري بزلو كل سب كم زفلتو جنرال تادس كابتن أب 4 كيلو زفر من شمان تنتبتات كلته أب كاب أتن ركب مس إيرترا مفتاح ويدما تصمدو دبهال مفتاح ساوي TDF من بمس ناي DDR مبتانن عقمو مدخامن نتوم نأبي سقات زخونو مكرا جنالات دما تحدينهم زقربلو وي زسورلو خونتات وي ون بحقي زأسرلو خونتات كاب صوتا مرحقن إينيرو تا أجندا زتوهبو نزيان ختقبر دما جنالات تادس ورده كسا حجي ناي سراويت أزازي خي مزازي ناي تسقطا يخون تودرو تكال والخحنت تصقم كي فتحه ناي تسقطا مواتر كفترن حوافات فتيرو دما نتي حدنت ناي هزبي يكون ناي سراويت كبتاتن يوكر أي صنيحو زدما كي أكل اتي وتادرو تكال ناي TF بوان قديفو ويكا أون زيفو نعو نملماس بزبل مسمس سراويت حوسي ريبابليكان نايبينو نسوت رايز فولت on network زي بلوم CDF هون مستم نايز اتاقو الدبت انحيو اتهم بوليسي هون تمكال اتون كابزي وتادراو تكال ناي تقراين كابتي ناي مريحنة حواحاتن افلوتو زرحا نايبينو ودابتات كقبرت انحيو جنرال TDF اب اكسوم اب زكايرو عتب اخبا نزي انتتي زلو حدقنيا دبنا ناي حدقا ناي جزياوي من محدار تقراين حوحاتن أبدستعون قرآب تسختيتهم نتهزبنان سراويتنان كالوكم ويم كابزبل عبي سقات نحدقا خك العوم مستعزو ناي قدن هوتوت سبوم تكوسد كم زدرخو من انهو دما عبيتي استراتيجيكا ومسانيتات وسيدو من
ኮስቱ ምዃኖውን ድማ ይዝረባሉ ስለዚ ድማ እቲ ወግዓዊ መግለጺ ድሕርዛ ናይ ሶኒ ትጅምር ኣኼባ ምስዛዘሙ እቲ ዓብይ ትጽቢት ዝግበረሉ ዘሎ ዓበይቲ ስትራቴጂካዊ ውሳኔታት ወግዒ ክገልጽዎ እዮም ሓደ ካብኡ ድማ ምስ ኣምሓራ ዓፋር ኤርትራን ሱዳንን ብወግዒ ጽምዶም ከእውጁ ምዃኖም ትጽቢት ይግበረሎም ካልኣይ ንስርዓት ኣብይ ከም ውዕል ፕሪቶሪያ ባዕሉ ዘፍረሰ ካብ ጅምሩ መጠን ብተጋዳሚ ድማ ፖለቲካዊ ውሳኔኡ ክሳዕ ብድሮን ዝኣክል መጥቃዕትን ዕጡቓት ወወዲቡን ኣስኒቑን ዕጢቑን ኣስኒቑን ከስልኽ ብምጽንሑ ናይ መንግስቲ ይኩን ናይ ግብረ ሽበራ ስራሕ ስለጸንሐ ብወግዒ ድማ ከምጽላ ኣቐሚጦም ክቃለሱ ምዃኑ ከእውጁ ትጽቢት ይግበረሎም ኣሎ ድሕሪ ናይ ሶኒ ዝጅምር ኣኼባታት ድማ ናይ ኣብይ ኣሕመድ ውክልና ዝኾነ ግዝያዊ ምምሕዳር ናይ ብልጽግና ወይ ብወግዒ ክፍርስዎ እዮም ወይ ድማ ኣብይ ድሮቲ ሓደጋ ዝመጾ ዘሎ ተረዲእዎ ኣሎ በዓል ጀነራል ዘውድውን ነቲ ኣብ 4 ኪሎ ዘሎ ናይ ፍርሕን ራዕድን ትክታት ስለዝሸተተን ስጋኣተን ከገልጻን ከጉሳዓን ይረኣሉ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ሓይልታት ፋኖ ብጣዕሚ ንኣብይ ስትራቴጂክ ስትረስ ብምፍጣር ከምዚ ዓይነት ስርሒታት ተራእዩ ዘይፈልጥ ውዳበን ክሳዕ ክንደይ ብድሕሪኦም ዓብይ ናይ ኢንቴሊጀንስ ናይ ስትራቴጂን ታክቲክን ዝሕብሮም ዘማኽሮም ከም ዘሎ ምልክታት ብግብሪ የርኢና ኣለው ከምዚ ብርሃኑ ጁላ ዝሰማዕኩሞ ድማ ንጠፍእ ኢና ዘሎና ክሳዕ ማዕሲና ኣብ ውሽጥና ኣንጻር ደባይ ክንዋጋእ ኣረብራብ ውግእ ክንገብር ሎሚ ሰልችና ክብል ጭንቀቱ ወርዊሩሎ እታ ትጥሕል ዘላ መርከብ ቀዲመን ዝፈልጣተን ኣብ ታሕቲ ተዓሺገን ዝነብራ ኣናጽየን ከም ዝበሃል በዓል ኣባ ብላ ጎሚዳ ናይ ሙርኮ ትሮማ ስለዘለዎም ሓይልታት ፋኖ ሓይልታት ቲዲኤፍ ሓይልታት ዓፋርን ሰሚሮምን ንወልድያ ደሴ እንተሓኺሮም እንተደይቦም እዚ እንሰምዖ ዘለና ሃተፍተፍ ክቕጽል እዩ ኣብይ እውን ፈትዩ ኣይኮነን ነዞም ቁማል ናይ ርእሲ ኮይኖምና ዘለው ከነረግፎም ኢና ዝብል ዘሎ ፈትዩ ይኮነን ጭንቀትን ፍርሕን እዩ ከምኡ ሃተፍተፍ ዘብሎ ዘሎ ስለዚ ድማ ኩነታት ስትራቴጂክ ባፈር ዞን ጽቡቕ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ተጋሩ ሕበሩ ውግእ ንማእከል ኢትዮጵያ ከም ዝግዕዝ ግበሩ ትግዕዝ ድማላ ትኺድ ከማ ኢላ ፊልድ ማርሻል ድሮን ተማራማሪ ናይ ስነ ሙርኮን ናይ ስነ ባጫን ካብ ሜጋ ስቱዲዮ and the needs in the great north and the bear in the Iceland, Russia does not need what South Africa needs. Yeah. And maybe India does not need what Brazil needs. The question is, can we come to the table as BRICS and say, I want this from you, you can take this from me. And maybe cut off the whole issue of money. Butter must come into space. Because America was playing the doorkeeper through the US dollar. But now that we have a relationship, I would love to see machines coming from China and coal going to China. I would love to see uranium going to Russia and technologies coming to the south and beginning to equalize this imbalance. Some of these countries are almost 30, 40 years ahead of us in terms of technological development. So you cannot be an equal partner where you are technologically behind. That makes a lot of sense. I hope the leaders of Africa who are very focused on that, take that as a lesson. The other leader in Africa he's now become a global icon or star, and especially for the African youth, is the Burkina Faso president at the moment. Of course, not elected democratically, but neither here nor there. What is democracy? What is democracy? Whatever they define as democracy, yes. So he took over via coup. So what is your take about Ibrahim Traore? He has become a model. And I said it once, I'll say it again, even on your platform. Africa does not need democracy. What do we need? It's a smokescreen of lies, which allows imperialism and neocolonialism to continue. Africa needs dictators. Africa needs military dictators. Military, not just any other dictator. Military for security. Dictators in that they must dictate the right thing. We need people that are purposeful, cutting down the bureaucracy of democracy, and getting things done. If you walk up into your parliament right now, you'll have papers the size of this room of good ideas that have never been implemented, roads that have never been finished, buildings and hospitals that have not been repaired, but budget approved and voted. It's in the pipeline. It's in the pipeline. And in the midst of that pipeline, procurement, corruption, and preferential procurement, looting and stealing is happening. How does a minister walks into a government with 50,000 shillings become a millionaire in 2 years with a salary that can't afford 3 pairs of shoes? Where does he get the money from?
any government minister who becomes a millionaire after being to a government office is a thief. It's true.